بسم الله الرحمن الرحيم. في معرفة بأصول الدين، من حيث أن للدين أصول ثلاثة: الذات جل جلاله، الصفات، الأسماء. ونتناول أولا الذات. الذات جل جلاله ليس كمثله شيء، وهو موجود بذاته وليس بحادث. ولهنا يقف البحث في الكلام عن الذات التي تحدث عنها القرآن الكريم في موضعين اثنين فقط، في سورة آل عمران في الآية 28، حيث يقول الحق جل جلاله: بسم الله الرحمن الرحيم: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. والموضع الآخر في ذات السورة في الآية رقم 30، حيث يقول جل جلاله: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. فلا مجال للبحث هنا في الذات، أي ذات الله، لأنه حذر من ذلك في تلك الآيتين، ولقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تتفكروا في ذات الله ولكن تفكروا في مخلوقات الله. وهنا المقصود بمخلوقات الله أي مخلوقات الاسم الله وفاعلية الأسماء في الوجود. ويقول الإمام علي كرم الله وجهه: كلت الألسن عن تفسير ذاتك وانحصرت العقول عن كنه معرفتك وصفتك وكيف يوصف كن صفتك يا رب، وأنت الله الملك الجبار القدوس الأزلي الذي لم يزل ولا يزال أزليا باقيا سرمديا دائما في الغيوب، وحدك لا شريك لك، وحدك لا شريك لك، ليس في أحد من غيرك. إذن فالذات منفردة في أحديتها، لا يمكن أن يصل إليها أي مخلوق كائن ما كان إلى معرفة كنه الذات لعظمها في ذاتها، ولدرجة أن هذه العظمة من الجلال والجلالة والعظمة لا يستطيع أن يصفها أي مخلوق. علم المطلق الذات بالذات مقصور على الذات جل جلاله، ولا يكون إلا للذات لعدم تحمل القدرة على المعرفة بالذات إلا الذات جل جلاله. وترجم القرآن ذلك في الآية التي سبق وأن قلناها، وقال أيضا في موضع آخر: وما قدر الله حق قدره. وهنا المقصود ما قدر الاسم ذاته وما له من فاعلية في الوجود، وإن كان ينصرف المعنى المقصود المعنى الظاهري إلى الاسم الله وليس بذلك الذات. وهنا نكتفي بهذا القدر ونستكمل في لقاء آخر في الحديث عن هل الذات هي التي أوجدت هذا الوجود، وما هو فعل الذات حقا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.